نصيحه الى كل سيده، لما تروحي للكوافير بلاش تقعدي تحكي كتير، لا جوزي بيشتغل ايه، ولا عندي عزبه فين، ولا هو قريب مين. من ده خدنا معلومات وتم المراد، ونجم الفقره اللي هنشوفها دلوقتي الاستاذه اسماء. بيحبك من قلبه. شالم البهنشاوي؟ شالم البهنشاوي؟ ايوه بيحبك. ده انا فهماه وعجناه وخبزاه. سالم بهنشاوي مين حضرتك اللي بتتكلم؟ انا لما اقول لك على حاجه تبقي فاهمه، ما تبقيش مش طول عمرك عبيطه كده. سالم بهنشاوي مين حضرتك اللي بتتكلمي عنه؟ اوعي لما اقول لك اوعي يبقى اوعي. فهمي ردي عليا انت، سالم بهنشاوي مين اللي بتتكلمي عنه؟ ايوه برافو عليكي، ما ترديش على حد. يا ست خلصيني ودي عليا. اوعي. اوعي ايه؟ اوعي بقولك. سالم بهنساوي مين اللي بتتكلم عنه؟ مش هرد عليكي. برافو عليكي يا حبيبتي. يا ست قوليلي وخلصيني. هقولك على ايه؟ سالم بهنساوي مين اللي بتتكلمي عنه؟ ايه ده؟ بيشتغل فين طيب؟ ممكن تعلي صوتك شوية؟ بيشتغل فين؟ مش سامعاكي. بيشتغل فين؟ عايزة ايه يا بيشتغل ايه؟ مش سامعاكي. بيشتغل ايه سالم البهنساوي؟ طيب انا دلوقتي بسالك انت مالك ومال الكابتن، انا بكلمك انا دلوقتي. ما انا مع حضرتك. نعم. طيب بيشتغل ايه؟ ما انا معاكي كابتن. يا ستي سيبك من الكابتن دلوقتي، انا الحته التحتانيه دي. ايوه يا ستي انت نعم خليكي معايا. بيشتغل ايه سالم بهنساوي؟ بيشتغل ايه؟ يعني لو قلت لك بيشتغل ايه هتهبطي؟ ههبط. ايوه ههبط، بس قولي لي. طيب ممكن تهبطي الاول؟ ايه اهبط دي، ما انا عايزك تهدي يعني. طب قولي لي وخلصيني بس، بيشتغل ايه؟ بيشتغل تاجر عربيات. فاتح فين؟ بص حضرتك بقى. لا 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 بنتي انسانه مستفزه بجد. يا ستي كلميني، هو انت كل شويه انت لسه هتشوفيها، انت كل شويه مو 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 ايه ده؟ في ايه؟ انت ما قلتليش هو بيشتغل فين؟ فين ايه يعني؟ بيشتغل فين سالم؟ بيشتغل فين؟ ايوه. وانت فاتحه لي محضر ولا ايه؟ انا عايزه افهم بس هو بيشتغل فين؟ هو بيشتغل في مدينه نصر. في مدينه نصر؟ ايوه في مدينه نصر. طب ممكن تقولي لي هو شكله ايه؟ نعم. ممكن تقولي لي شكله ايه؟ ايه ده في ايه؟ انا مش فاهمه. انا عايزه اعرف هو شكله ايه؟ يا بنتي في ايه؟ انت في مدينه. طب ممكن تقولي لي هو شكله ايه؟ شكله ايه؟ طويل، شعره اصفر وبشنب اصفر. ايه رايك بقى؟ هاكم اسود ده جوزي. جوزك؟ ايوه جوزي. جوزك انت؟ ايوه جوزي اللي بتتكلموا عنه ده. يعني انت اسماء؟ وكمان عارفين اسمي؟ ايوه. هو مخبيك علشان انت شكل الغراب بالظبط، هو مخبيك علشان انا غراب. يا حدايات يا زباله يا بيئه. حدايات ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟